الأمازيغ اللي عاشوا في سيوة هم سكان شمال أفريقيا، لهم ثقافتهم ولهم حضارتهم المعروفة وبيتكلموا اللغة الأمازيغية. لسيوة تاريخ قديم، يعني يوجد آثار أقدام ما قبل التاريخ في واحد سيوة من حضارات كثيرة جدا، والأمازيغ لهم حياة أيام الفراعنة وفيهم حياة جديدة اللي هم جم بعد الفتوحات الإسلامية. لما حصل جفاف في شمال أفريقيا وتأثر به الشوية جدا، هنا جم الأمازيغ من شمال أفريقيا إلى واحد سيوة اللي فيها آبار عاملينها الفراعنة وعاملينها الرومان، لقوا المية ولقوا العشب ولقوا الحياة وعاشوا في سيوة مرة تانية. لما القبائل بقت تيجي لهم حسب ما تعودوا انهم يجوا في وقت جمع الثمار، فاعتدت على الناس الموجوده اللي تبقى منهم، فكروا انهم يبنوا حصن يحصنوا نفسهم من نفس الهجمات دي لو جت لهم مره ثانيه. فجم على قلب واحد سيوه في جبل باللغه الامازيغيه بنقول عليه ادرارنشال او جبل المدينه، بنوا فيه الحصن بتاعهم بالطراز الامازيغي وبالخامات البيئيه الموجوده في الواحه، وعملوا لنفسهم باب بيتقفل ساعة الغروب وتفتح عليهم ساعة الشروق، عملوه في الجبل عشان يشوفوا الغزاة من بعيد. بكده عرفوا يمكثوا في الواحة ويعيشوا فيها، وبعد كده القبائل العربية بقت تجي لهم جوار، والقبائل الأمازيغية تقبل الجيرة، فقبلت العرب جوار ليهم، فبقى في قلعة شالي ساكنين العرب والأمازيغ في حصن بحياة متكاملة. دلوقتي اللي عايشين في سيوة 11 قبيلة، معظمهم عرب وبثقافة مختلطة أمازيغ وبدو. الأمازيغ أخذنا منهم الثقافة الأمازيغية وأخذنا اللغة، وحتى الناس اللي جت مؤخراً من 300 سنة أو أقل من العرب بتتكلم اللغة الأمازيغية اللي بيتكلمها أهالي سيوة. الناس في سيوة ورثت الآبار الفرعونية الموجودة في الواحة لحد النهاردة، وكل أهالي سيوة بيشتغلوا على الزراعة اللي هي النخيل والزيتون. الناس عاشت على النخيل وتربت مع النخيل، وبنسموها أمنا النخلة، لأن لنا استخدامات كتيرة للنخيل بنعملها، غير إن لو الحاجات اللي ما تنفعش منها خالص نقدر نعملها خميرة للنخلة نفسها عشان تتعايش بيها. في الآونة الأخيرة دخلت السياحة، فابتدى بعض الناس أنها تشتغل في المجال السياحي، ودلوقتي أهالي سيوة عايشين ما بين العمل في مجال السياحة أو الزراعة. كل أبهاتنا وأجدادنا بنوا البيوت بمادة اسمها الكرشيف، اللي هي طبقة الملح اللي موجودة في سطح الأرض، وابتدوا يعملوا السقف بفلوق النخيل وبيربطوا بفروع الزيتون، وبتدي طابع لسيوة وهي أفضل لدرجات الحرارة أو البرودة. لكن جينا في بداية الثمانينات نزلت سيول، فتأثرت أهالي سيوة حتى عاشوا في الكهوف، فعشان كده دخلت ثقافة إن احنا نبنوا بمسلح. انجرحت سيوة بالطبيعة بتاعتها، ودلوقتي بنفكر إن احنا نرجع ونعمل مبانينا حتى من الخارج بالشكل البيئي اللي بيعجب أهل سيوة وبيدي لون الصحراء اللي احنا عايشين فيها. احنا بنعمل كل مشغولاتنا من طبيعة سيوة ومن ثقافة سيوة. حتى زي الرجال بيتعمل بالصوف، اللي هي الجبة اللي بيلبسها الإنسان السيوي زمان، أو الملابس الأمازيغية القديمة اللي بيلبسها السيويين. وخدنا ثقافة من العرب بالجلابية والملف والشنة اللي بتتحط على رأس العواقل. الملابس بتاعتنا للنساء بالذات بناخدوا فيها الحروف الأمازيغية وبنعملوها نقوش. غالباً فستان العروسة بيبقى وصايا أم العروسة لبنتها وهي بتتجوز. أخطر دورون أصلاً التراث أخطر دواء مش لمدخت سجن نما
التطريز بتاعنا بيتوارث من الجدة للبنت ومن البنت لبنتها، إنه هو مش عبارة كتطريز فني أو تحفة فنية إحنا بنعملها، لكن التطريز بتاعنا ده أثري. يعني حاسة إن هو تحفة أثرية، عشان كده إحنا متمسكين بيها ومش عايزينها تندثر، مش عايزين نغير من الملامح بتاع التطريز أو الموتيفة نفسها.